هناك بعض الأعراض التي قد تظهر على الحامل تعد غير عادية، ويتوجب على الحامل في وقتها الاتصال فورا بالطبيب المختص وعدم تجاهلها للحفاظ على صحتها وصحة الجنين. النزيف: قد تتعرض الحامل للنزيف أثناء الحمل، يعود ذلك إلى زيادة الهرمونات والأوعية الدموية في عنق الرحم. عادة ما يكون النزيف العادي في بداية الحمل فقط ثم يختفي، لكن في بعض الأحيان قد يكون النزيف علامة على الإجهاض أو تغير مكان المشيمة، لذلك على الحامل استشارة الطبيب في حالة بداية النزيف، هذا لتفادي حدوث أي مضاعفات. الألم الشديد: تعاني الحامل من آلام الظهر والبطن والساق أثناء الحمل، لكن الألم الشديد في منتصف الظهر قد يشير إلى وجود عدوى في الكلى، حتى في حالة عدم شعور الحامل بألم عند التبول. كذلك الشعور بألم أسفل البطن أو بضغط على منطقة الحوض، قد يكون ذلك علامة من علامات الولادة المبكرة، خصوصا في الشهور الأخيرة من الحمل. وقد يدل الألم الشديد على انفصال المشيمة عند جدار الرحم. التورم الشديد: يعد تورم اليدين أو القدمين أو الوجه الشديد من أهم علامات تسمم الحمل. يصيب تسمم الحمل من 5% إلى 8% من حالات الحمل، ويجرى تشخيصه بعد 20 أسبوعا من الحمل، ومن الممكن أن يظهر فجأة. التغيرات البولية: يدل التغير في لون البول أو رائحته إلى إصابتك بالجفاف، ويدل استمرار هذا التغير لفترة زمنية طويلة على وجود التهاب في المسالك البولية، لذلك على الحامل مراجعة الطبيب إذ يؤدي التهاب المسالك البولية إلى الولادة المبكرة. الإفرازات المهبلية: وهي من الأعراض المصاحبة للحمل، وهي تشبه المخاط، لكن إذا كان يصاحبها ألم أو نزيف أو كان لها رائحة يدل ذلك على وجود عدوى أو التهاب، ولا بد من استشارة الطبيب. حركة الجنين: لا يوجد عدد محدد للركلات التي من الممكن أن تشعر بها الحامل من الجنين، لكن إذا كان الجنين غير نشط قد يعود ذلك إلى إصابة الحامل بالجفاف، أو قد يكون ذلك علامة على وجود مشكلة في الحبل السري. لذلك في حال لاحظت الحامل تغير في نمط حركة الجنين بعد 28 أسبوعا من الحمل، عليها الاتصال بالطبيب. اضطرابات الرؤية: فيصاحب فترة الحمل جفاف في العينين في بعض الحالات، لكن قد تكون الرؤية الضبابية ورؤية النقاط السوداء دليل على إصابة الحامل بتسمم الحمل. الصداع: فتؤدي اضطرابات النوم وتغيرات النظام الغذائي إلى الشعور بالصداع أثناء الحمل، لكن الصداع الدائم دليل على الإصابة بتسمم الحمل. آلام الساق: فيعد الألم الشديد فيها أو خلف الركبة من أعراض الإصابة بالجلطات الدموية أثناء الحمل. كذلك احمرار الركبة وتورمها من الأمام والخلف دليل على إصابة الحامل بهذه الجلطات الدموية، لذلك عند شعورك بألم غير محتمل اتصلي بالطبيب على الفور.